كبرت يا أمي بس مرتحتش، بقيت جامدة بس مش مطمنة. كل نظرة، كل كلمة بتفكرني باللي حصلي. زمان قلتلك في حد لمسني وأنا مش مرتاحة، قلتلي يمكن فهمتي غلط ما تقوليش لحد. ساعتها بس فهمت إن صوتي مش مهم، وإن اللي عمل كده خلاص وهيفلت بعملته. أنا مش عارفة أحب يا أمي، مش عارفة أحب شكلي، مش عارفة أحب جوزي، ولا أحس إني في أمان، عشان التحرش ما بينتهيش بعد ما حصل، وإني عمري ما نسيت. بالعكس، ده بيكمل خوف وارتباك وشعوري بالذنب اللي مش ذنبي.